هذا الاهداء الك ولكل امهاتنا، كل عام وانت بخير. طول عمرك. عساها بخير كل يوم. يحفظك، يحفظ كل امهاتنا ان شاء الله. امين يا رب. هاي الاغنية كل امهاتنا العراقيات، كل امهاتنا. امين يا رب. من اخويا الفنان يحيى القيسي. انتظروها باكر تنزل ان شاء الله. يحفظك انت ويطول عمرك ان الله شاء الله. يحفظك. ان شاء الله بالمنتخب تفوز. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. المنتخب كله. ان شاء الله. ان شاء الله راس العراق. اسمع اسمعي. حاير بيش عزيها. من عمري انا. ايش اجازيك يا وليدي؟ الناس يا امي تسوى الدنيا والبيها. يا جاي تزعل عمرك. القلوب. جاي تزعل عمرك برمضان. انا حروح بعد يومين. ان شاء الله تروحين ان شاء بعد الله. يومين وديك المنتخب. الله يحفظك. بعد ما الله اثنين اروح. اسمها الهدي. هاي هدية رمضان، اروح عمره. الله يطول عمرك. بخير كل يوم. الله الله يحفظك. يحفظك يا يابا ان شاء الله.